بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي، أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية السبحة والتسبيح في المنام. رؤية السبحة في منام المرأة المطلقة أو الأرملة هي من الرؤي التي تبشر على الخير والرزق الوفير الذي ستنال هذه المرأة بإذن الله، وهي علامة على البركة التي ستملأ حياة المرأة المطلقة أو الأرملة. وإذا وجدت أنها تعطي السبحة لشخص، تلك إشارة على المنفعة الكبيرة التي ستمنحها هذه المرأة لهذا الشخص أو الخدمات العديدة التي ستقدمها له بإذن الله. أما رؤية فقدان السبحة في منام المطلقة أو الأرملة لا تبشر بالخير أبدا، بتكون علامة على أنها ستصاب بحزن شديد على شخص عزيز عليها. أما رؤية السبحة كهدية في منام المرأة المطلقة أو الأرملة تدل على أنها ستحصل على خير كبير في حياتها، كما أنها سترزق بمال ورزق وفير، وربما تكون إشارة إلى نجاحها في الحياة بإذن الله. رؤية التسبيح أيضا بيدل على القرب من الله عز وجل وعلى تواضعها، وربما دل على الكرامة بالنسبة للمرأة المطلقة أو الأرملة، فهي بشرى سارة لها وخير، وتدل على اقتراب الزواج أيضا. أما رؤية السبحة لفتاة العزباء في المنام تكون دلالة على تمتعها بالصحة الجيدة والسمعة الطيبة، وتشير أيضا إلى أنها تسعى إلى تحقيق النجاح في الحياة. بالنسبة لفتاة العزباء هي دلالة على أنها ستنعم بالخير والبركة في الرزق والخير الكثير الذي سيأتي لها، وإشارة إلى تمتعها بالأمن والطمأنينة في حياتها. وإذا رأت الفتاة العزباء أن هناك شخص يعطيها السبحة كهدية، تلك بشرى لها على الزواج في القريب العاجل بإذن الله. ورؤية التسبيح للفتاة العزباء في المنام تدل على الخير والبركة، وربما دلت رؤية التسبيح في حلم الفتاة العزباء أيضا على الزواج إن شاء الله. وتدل الرؤية التسبيح في المنام العزباء على السفر أو العبادة، وربما دلت على زوال الهموم. رؤية السبحة للمتزوجة في المنام تدل على الخير الكبير الذي سيملأ حياتها بإذن الله، كما أنها تكون بشرى. رؤية السبحة في منام المتزوجة بتكون بشرى على البركة والسعادة التي ستنعم بها في حياتها الزوجية. رؤية المتزوجة أن زوجها يعطيها السبحة كهدية في منام، تلك بشرى لها على الحمل قريبا بإذن الله تعالى. رؤية السبحة في منام المرأة المتزوجة يدل على أنها ستستمتع بالأمن والطمأنينة والاستقرار في حياتها، كما أن الله سبحانه وتعالى سيقر عينيها برؤية أبنائها من الصالحين البرين بها. أما رؤية التسبيح في منام المرأة المتزوجة يدل على الخير والمنفعة والمودة والبشرى السارة، وربما يدل على البشرى بالحمل أيضا بإذن الله تعالى. رؤية المرأة الحامل للسبحة في الحلم تبشر على الخير الكبير للحامل، تعتبر علامة على تخلصها من الآلام والمتاعب التي كانت تعاني منها في الحمل، وتمتعها بالصحة والعافية هي وجنينها بإذن الله. رؤية السبحة في منام الحامل قد تكون دلالة على إنجاب المولود الأنثى بإذن الله تعالى. ورؤية الحامل بأنها تسبح وتشكر الله على فضله تدل الرؤية على بشرة بالمولود الذكر. هناك فرق. رؤية السبحة للمرأة الحامل تدل على إنجابها المولود الأنثى، لكن رؤية الحامل بأنها تسبح بشكر الله وفضله في المنام، هذه الرؤية تدل على المولود سيكون ذكر بإذن الله. بالنسبة للأعزب، الشاب الأعزب إذا رأى نفسه أنه يسبح بالسبحة في منامه، هذه إشارة إلى أنه سوف يرتبط بزوجة صالحة، ودلالة على أن أول مولود سيرزق به ستكون أنثى. وإذا شاهد سبحة زرقاء
بالنسبة للشاب الأعزب إذا رأى في منامه سبحة زرقاء دليل على نجاحه في دراسته، كما أن رؤيته للسبحة السوداء دليل على إزالة الخلافات والخطوبة والزواج له بإذن الله. حلم التسبيح في المنام للشاب الأعزب يدل على الإيمان والتقوى، وربما دلت رؤية التسبيح أيضا على زوال الهموم والأحزان. ومن رأى في منامه الشاب الأعزب أنه صلى ثم سبح وهلل، هذه رؤية خير تدل على زوال وقضاء الدين والفرج بإذن الله تعالى. وإذا رأى الشاب الأعزب في منامه كأن شخص ما أعطاه سبحة كهدية، تدل هذه الرؤية على الزواج من امرأة صالحة بإذن الله تعالى. أما رؤية السبحة في منام الرجل هي امرأة صالحة في حياته، سواء كانت هذه المرأة أمه أو زوجته أو أخته أو حتى ابنته. وإذا شاهد الرجل سبحة بيضاء في منامه، هذا دليل على أنه رجل صالح ومتزوج امرأة صالحة. والسبحة السوداء في منام الرجل دلالة على حصوله على مكانة عالية في عمله. رؤية الرجل المتزوج ورأى في منامه كأن شخص ما أعطاه سبحة هدية، تدل الرؤية على حسن معاملة زوجته وصلاحها ومساعدتها له. وإن رأى صاحب الرؤية في منامه كأنه يحرك السبحة، فتدل هذه الرؤية على الخير والبركة والحياة الطيبة التي يعيشها صاحب الرؤية. ومن رأى في منامه أن يقوم بعد أو إحصاء حبات السبحة، فتكون الرؤية تدل على الصلاح والسعادة والسرور في حياة الرائي. أما إن رأى أنه يسبح على يديه، فتلك الرؤية تدل على إنهاء الخلافات والعداوة بين الأفراد ويجتمع على الخير والمحبة بإذن الله. ربما دلت أيضا على الزواج. ومن رأى كأنه يحمد الله في حلمه، فتدل الرؤية على البركة والرزق وأبواب التي تفتح لصاحب الرؤية. إن رأى صاحب الرؤية إنه يكبر لله عز وجل في منامه، تدل الرؤية على تحقيق الأماني التي يتمناها الرائي، وتدل أيضا على التوبة من المعاصي وربما النصر على العدو، وتكون رؤيتها أيضا على المكانة الجيدة وعلو الشأن والمنصب. السبحة البيضاء في المنام ماذا تعني؟ اللون الأبيض في منام المرأة المتزوجة عامة علامة على الأمن والأمان والاستقرار التي ستنعم بها في حياتها، وهي بشرى أيضا على زواج الفتاة العزباء أو الرجل الأعزب في القريب العاجل بإذن الله. وإذا رأت الحامل السبحة البيضاء، فإن رؤيتها علامة على إنجاب الأنثى، ستنجب بنت بإذن الله. رؤية السبحة السوداء هي من الأفضل ألوان السبحة التي يراها الإنسان في منامه، فإن رأى الأعزب في منامه السبحة السوداء تكون رؤيته بشرى على زواجه. أما المتزوج فتكون رؤيته علامة على الرزق بالمولود عن قريب. أما إذا كان لا ينتظر حمل أو زواج، فتكون رؤيته بشرى على المنفعة والخير الكبير الذي سيحصل عليه. رؤية السبحة الزرقاء في المنام هي بشرى على النجاح والرزق الوفير الذي سيناله الرائي في الحياة. أما رؤية السبحة الخضراء في المنام علامة على صلاح الرائي والإيمان، وعلامة على قرب الرائي من الله تعالى ورغبته في الحصول على رضا الله ومغفرته. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله تعالى في الحال. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علاء، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك. أرجو كتابة رقم اللايك مع حلمك في الكومنتات مع ذكر الحالة الاجتماعية سواء كان للرجل أو للمرأة متزوج أم لا. دمتم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.